هو احنا ليه كبني ادمين بقينا كلنا كده شبه بعض؟ لو بصيت للشباب هتلاقي كلهم نفس اللبس ونفس الاسلوب ونفس تسريحة الشعر ونفس كل حاجة، ولو بصينا للبنات هنلاقي نفس الطريقة. حتى الموضة لما بتطلع بنلاقي الكل لابسها كأنها يونيفورم مطبق على الجميع. مش مهم بقى يناسب ما يناسبش، حلو وحش، اهم حاجة ان انا اكون ماشية على الموضة ولابسه الكحل. ويا سلام بقى على موجة القتل لما اجت فجأة كده، لقينا الناس بتتجوز وفي أول شهر من جوازها يا إما هو يقتلها يا إما هي تضربه بالسكينة في قلبه تموته لأي سبب من الأسباب. بس في الآخر إيه؟ قتلوا بعض. وكم حادثة حصلت الفترة اللي فاتت بنفس الشكل وبنفس الطريقة كأنها سيناريو وبيتكرر علينا. خدت بالك أنت من السيناريو ده؟ حتى طريقة التفكير بقت واحدة على الكل إلا من رحم ربي. والمصيبة الأكبر من ده كله بقى الأطفال اللي طالعة برضو مش قادرة أتكلم غير إن هما برضو نفس النسخة من بعض، نفس الطريقة، نفس الشكل، نفس الأسلوب. لو اتكلمت مع بنت أو ولد واحدة، التفكير واحد، مفيش اختلاف. عاملين كده زي ما تكون نسخة واتعملت منها ملايين النسخ بست وكوبي. بس احنا ربنا خلقنا بني ادمين مختلفين، مفيش حد فينا زي التاني، لا في الشكل ولا في العقل ولا في التفكير ولا في اي حاجة. حتى التوائم ما بيبقوش متشابهين في اي حاجة. فاحنا ليه مصممين ان احنا لازم نبقى ماشيين ورا قطيع شبه بعض بالظبط؟ مصممين نبقى شكل واحد، صف واحد، ماشيين ورا بعض لحد ما هيقع كل واحد ماشي ورا التاني في نفس الحفرة. بس تفتكر ايه السبب المنظر اللي احنا فيه ده كله؟ مستنية ردكم في التعليقات.